كان سويتها امبارح واليوم جهزت. انا شو بدي يفيدني انا؟ تلسكوب، تلسكوب للعيون، شو دخل العظام؟ شو بدي يفيدوني؟ بسم الله. ايها الشعب. اليوم سوف احسي لكم الطعام الجميل. احسوه جيدا. نعم. اريد ان اخذ لاهلي. لعنة اللعنة لمن عليه الامر. هسه شو قاعدين نضلنا هيك انا طول اليوم؟ اعمل هيك حسن. خليك ضلك فوق. ولف في هاي. انا king الشغلانه. خلينا انا ايش الفواز؟ طيب ليش ما عملنا روس خرفان؟ مش احسن لنا كان استون؟ انا خلينا الشغلانه دي شغلانتي. لورنس، عمرك طبخت بعرس؟ لا. بخطوبه؟ ولا بخطوبه. وين متى طبخت؟ بس بنورس kitchen. انا تعلمت الطبخ. خليها هيك زي الطباخين هاي. ايوه. في حدا يساعدني انزل؟ لا بنات، لا شباب بس مشان انا المرة. طب ليش حطيت ليمون؟ هاي صار تبخير. يا اخوان المرشح يجي تبخير. اوف.